وعلى السريع النهارده هنتكلم عن آفة خطيرة جدا بتهدد محصول الطماطم، آفة التوتا أبسوليوتا اللي بتصل الخسائر فيها لنسبة 100% من محصول الطماطم. التوتا أبسوليوتا من أخطر الآفات اللي بتصيب محصول الطماطم وهي تتبع حرشفية الأجنحة. مشكلة التوتا أبسوليوتا إن هي بتحط 250 بيضة على الأوراق المختلفة، ما بتحطش البيض بتاعها في مكان واحد، وبالتالي بيصعب مكافحة التوتا أبسوليوتا. شركة السلام الدولية بتقدم 5 منتجات لمكافحة التوتا أبسوليوتا بتبيعهم 5 مجاميع مختلفة. المنتج الأول هو مبيد الرياكت 5.7 أماكتين بنزوات. المنتج الثاني انسايت اندوكسا كارب 30%. المنتج الثالث جريب ساد اسبينو ساد 48%، بالاضافه الى منتجين من منظمات النمو. المنتج الاول هو مابوزيد وده مسرع انسلاخ بيحتوي على ماده فعاله ميزيكسوفونيزيد 24%. المنتج الثاني هو مبيد لاي اوت 10% مانع انسلاخ بيحتوي على ماده فعاله ليفينورون 10%.